مع انتصاف شهر رمضان الكريم وبداية العد التنازلي للاحتفال بعيد الفطر المبارك، بدأت الخريطة السينمائية خلال موسم العيد في الظهور بشكل أوضح، وبعد أيام ستبدأ عدد من الإعلانات الأفلام في مزاحمة المسلسلات على شاشات التلفزيون، ليبدأ صناع كل فيلم محاولة جذب أكبر عدد ممكن من الجمهور لنيل نصيب الأسد من تورتة الإيرادات. في ظل كثرة عدد الأفلام والتي وصل عددها ل7 أفلام خلال هذا الموسم، وهو عدد كبير على موسم مثل عيد الفطر، خاصة وأن معظمها أفلام يتصدرها نجوم كبار. ونقدم لكم قائمة بالأفلام التي سيتم عرضها خلال موسم عيد الفطر من 30 سنة. بعد غياب لمدة عامين يعود أحمد السقا للسينما مرة أخرى بفيلم من 30 سنة، بعدما استطاع أن يحقق أعلى إيرادات في تاريخ السينما المصرية من خلال فيلم الجزيرة 2 بأكثر من 35 مليون جنيه. والعودة هذه المرة مختلفة، حيث يعود معه مجموعة من كبار ونجوم السينما على رأسهم منى زكي، شريف منير، نور اللبنانية، أحمد فهمي، صلاح عبد الله وميرفت أمين، في فيلم تأليف أيمن بهجت قمر، إخراج عمرو عرفة وإنتاج وليد منصور. جحيم في الهند. الفنان الشاب محمد عادل إمام يدخل المنافسة بفيلم جحيم في الهند بعدما نجح العام الماضي في تحقيق نجاحا كبيرا بفيلم كابتن مصر، وهو الفيلم الذي وضع اسم الفنان الشاب وسط أبطال الصف الأول بعد محاولة غير موفقة عام 2009 في فيلم البيه الرومانسي، والتي لم تؤتي ثمارها، حيث لم ينجح محمد عادل إمام فيها ولم يصبح أحد نجوم السينما، ليتأخر خطوات ثم يستدرك الأمر في فرصة ثانية ويحقق نجاحا جيدا يفتح له العديد من الطرق الأخرى ليقدم بعد ذلك جحيم في الهند. أبو شنب. تظل ياسمين عبد العزيز حالة نادرة في السينما المصرية لاستطاعتها المحافظة على كونها البطلة الأولى لأعمالها السينمائية حتى وفي حال ظهور أحد الأبطال معها. تكون ياسمين هي رقم 1 في الفيلم، وتكون قصة الفيلم مبنية عليها، وهي خلطة حاولت العديد من النجمات الكبار تقديمها وأخفقن البعض فيها، ويرجع هذا لأن الجمهور المصري يفضل أن يكون البطل ذكرا وليس أنثى. ولكن ياسمين استطاعت كسر تلك القاعدة بعدد من الأفلام، كان أولها الدادا دودي في عام 2008، واستمر الأمر في أفلام الثلاثة يشتغلونها الأنسة مامي وجوازة ميري. ولعل من ساعد ياسمين على الاستمرار هو تمتعها بخفة ظل كبيرة واختيارها لموضوعات كوميدية واعتمادها على عنصر الأطفال في معظم أعمالها، بالإضافة إلى خلو أفلامها من أي مشاهد أو ألفاظ سيئة، ما يجعلها تكسب جميع الأفراد الأسرة المصرية بمختلف أذواقهن. سطو مثلث. للمرة الأولى يتحمل أحمد صلاح السعدني تجربة سينمائية وحده، فقد قدم في قبل العديد من الأفلام كان مشاركا في بطولتها، منها أفلام بطولة جماعية كان أقربها له كبطل هو فيلمه الأخير سوء تفاهم، الذي شاركه البطولة فيه شريف سلامة وسيرين عبد النور. لكن في سطو مثلث أحمد السعدني هو البطل المطلق، ولكنه يستحقها بعدما قد برزت موهبته الفنية في مشواره الفني استمر أكثر من 14 عاما، أثبت خلاله أنه قادر على تقديم كافة الأدوار ولعب كل الشخصيات. عسل أبيض. بعدما نجح كممثل دور ثاني في كل الأدوار التي قدمها في وقت سابق، خاصة دوره في رجل وسيلة الستات وإتش دبور، قرر سامح حسين خوض تجربة البطولة المطلقة في عسل أبيض وعدم الاستمرار كبطل دور ثاني، على الرغم من أنه كان في بداية مشواره وكان بإمكانه الانتظار قليلا حتى يربح المزيد من الخبرة والوقت، ليقدم في عام 2012 فيلم 30 فبراير، وفي العام التالي فيلم كلبي دليلي، وفي عام 2015 فيلم جيران السعد، ولكن لم يحقق النجاح المنتظر. الباب يفوت أمل. ثالث الأفلام التي تنافس على إيرادات عيد الفطر هو فيلم كوميدي أيضا يقوم ببطولته شريف سلامة والتونسية درة، وحال شريف سلامة يشبه حال أحمد السعدني كثيرا، فهو أيضا قدم من قبل العديد من الأدوار الهامة في مشواره الفني يمتد منذ بداية الألفية الجديدة، إلى أن شريف سلامة لمع في السنوات الأخيرة فقط، وقدم العديد من الأدوار في الدراما التلفزيونية التي جعلته مرشحا لخوض البطولة المطلقة في السينما، خاصة مسلسلي تحالف الصبار والخطيئة، ليشارك العام الماضي مع السعدني وسيرين عبد النور في بطولة فيلم سوء تفاهم، ولكن هذا الفيلم سيشهد البطولة الأولى له. 30 يوم في العز. 30 يوم في العز هو آخر أفلام موسم عيد الفطر الذي يمثل ظاهرة أفلام السبكي المعتادة، حيث تدور أحداثه في إطار كوميدي اجتماعي عن قصة حب تنشأ بين فتاة وشاب من حارة مصرية، وخلال علاقتهما تقع خلافات عدة بينهما ينتج عنها عديد من المواقف الكوميدية الطريفة، وهو واحد من 3 أفلام تعاقدت الراقصة الأرمنية صفيناز على تقديمها مع السبكي، ويشارك في بطولته سعد الصغير، أحمد فلوكس، نرمين ماهر، محمود الليثي، محسن منصور وهشام إسماعيل، ومن تأليف سيد السبكي وإخراج هاني حمدي وإنتاج أحمد السبكي. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.